فوالا كنقولو A inter B شنو هي؟ هو l'ensemble des x qui appartiennent à E tel que x appartient à A et x appartient à B. حيت l'image d'un ensemble هي un ensemble. و l'image réciproque d'un ensemble c'est un ensemble aussi. مجموعة الأجزاء يعني شنو هما هذا كيتكون من لي زونسومبل اللي ممكن نكونوهم من العناصر ديال او. كاين اللي يبقى يقول شنو هو السبب من هذا الشيء، واش دانا حنا الانسومبل مع انسومبل يونيون انترس نو. سمعوا مزيان، هذا الشيء راه كيتدرس به لي سيركوي الكتريك الكهرباء، كيتدرس به داكشي د الانفورماتيك، كيتدرس به بزاف ديال الحاجات. هذا الشيء راه مهم في الحياه، راه ما ينفعكمش في الماط. انا كنقول لكم يمكننا نجيو ونمشيو. فوالا x appartient à l'ensemble donc يعني باش نفهموا هذه هو ماشي داير بحال هكا اونصومبل، ماشي داير بحال البيضه لا. هو كان هادو كتسمى دي ريبريزونطاسيون، تمثيلات كنحاولوا نفهموا بها لي زونسومبل. هادشي كيف ان اكس كاين في او ما عدا او نقدروا نقولوا اكس ما كاينش في سمحوا لي راه كنتزفزف شويه. العنصر اكس كاين في لونسومبل كنرمزوا لها بحال هكا، اكس ينتمي الى او. الا كان ما تنتميش كنديروا اكس لا ينتمي الى او. اوكي او شنو هو؟ انسومبل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. هذا الفيديو يمكن يتفرجوا فيه الناس اللي كيقراو بالفرنسيه وكذلك اللي كيقراو بالعربيه. يمكن يتفرجوا فيه لي سيونس مات، بيان سور هو ديال لي سيونس مات، ويمكن يتفرجوا فيه حتى الناس ديال الدراسات العليا اللي كيقراو من بعد الباك، كيقراو لي زونسومبل اي لي زابليكاسيون، حتى هما كيحتاجوهم. بالنسبه للناس اللي باغيين يتابعوا لي فيديو جداد اللي جايين ان شاء الله، مازال جايين بزاف ديال لي كور، تابوناو في لاشين. اي الناس اللي عجبهم الفيديو يديروا جيم et partager la vidéo avec leurs amis. مزيان. في هاد الفيديو غادي نهضروا على لي زونسومبل et les applications. هاد الفيديو راه ماشي ان كور ديتايي، مي هو ان كور اكسيليري، يعني غنحاول ندير واحد الفيديو كامله نهضر فيها على كل شيء، غنحاول نجمع فيها كل شيء ان شاء الله. غادي نهضروا اول حاجه على لي زونسومبل. بيان سور نتوما كتعرفوا لي زونسومبل اللي هما ديجا قريتوهم. كاين لونسومبل ان، كتعرفوا لونسومبل زد اللي هو هذا فوالا 0 موان 1 موان 1 اللي فيه ان و لي زوبوزي ديالهم. كتعرفوا لونسومبل كيو هو لي نومبر اللي تكتبوا بي لا كيو avec P كاين في Z و Q كاين في N sauf 0 bien sûr. كتعرفوا لونسومبل دي غيال اللي هو R وفيه مثلا فيه الغاسين 2 بي ln 2 اكسيتيرا. وغادي تعرفوا ان شاء الله لونسومبل سي اللي هو مجموعة الأعداد العقدية. ولكن الرياضيات ديما الهدف ديالها هو انها ننطلق من داكشي اللي كاين في الواقع ويتجينيراليزا ونوصلوا لشي حاجه اللي هي ابستري. يعني دابا في هاد لو كور اللي هو سميتو لي زونسومبل، نورمالمون لي زونسومبل بوحدهم ولي زابليكاسيون بوحدهم، حيت خصنا نعرفوا دي زونسومبل بعدا مجموعات، نعرفوا مجموعات، عاد انطلاقا من دوك المجموعات غنقدروا نعرفوا دي زابليكاسيون اللي هي تطبيقات، حيت التطبيق كيكون معرف من مجموعه لمجموعه. اذا اول حاجه خصنا نعرفوا شنو هي مجموعه، عاد نعرفوا شنو هو تطبيق، لان التطبيق خصك تكون عارف شنو هي مجموعه. عاد نهضروا على التطبيق، لان التطبيق هو واحد العلاقه كتربط ما بين عناصر كاينين في مجموعه وعناصر كاين في مجموعه اخرى. مو ماشي كامل غنشوفوه اون ديتاي. فوالا اول حاجه نعرفوا سي كوا ان انسومبل اون جينيرال نعرفوا شنو هو ان انسومبل. قلت لكم كتعرفوا ديجا دي زونسومبل، مي ان انسومبل اون جينيرال ماشي ضروري يكونوا فيه اعداد. يقدر يكون مثلا ان انسومبل نسميوه او غالبا او اللي فيه باغ اكزومبل فيه دي كولور، مثلا فيه روج
بلو نوار. هذا ان انسومبل اللي فيه 3 زيليمون. 3 زيليمون كاين هادشي ان كاردينال ديال او فوالا ايكال 3. لو كاردينال ديال ان انسومبل هو لو نومبر ديليمون اللي كاينين في هذاك لونسومبل، يعني عدد العناصر اللي كاينين في ديك لونسومبل. انا عارف كنحرق عليكم شويه المراحل، مي هذا هو الكوغ. انا عارفكم عارفين داك الشيء، مي كنحاول انني نشرح دابا. هذا ان انسومبل مثلا نسمي هذا او 2 باغ اكزومبل، فيه مثلا 0 1 2. هذا سي ان انسومبل فيه 3 زيليمون حتى هو. يعني الحاجه ملي كنبغيو ندرسوها ماتيماتيكمون يقدر يكون فيها لونسومبل، يقدر يكون فيه بزاف ديال العناصر اللي كيشتركوا. مثلا هادو عدد، هادو دي كولور، يعني بزاف العناصر اللي كيشتركوا في واحد الحاجه، عندهم واحد الحاجه مشتركه بيناتهم. يقدر يكون اونسومبل فيه شي حاجه المهم في شكل باغ اكزومبل دي كولور كنحتاجهم في لي بروبابيليتي، مثلا بالاحتمالات كنحتاجوه بحال هاد لي زونسومبل. اي دونك المات يعني خصنا نعرفوا كيفاش ندرسوا ان انسومبل كيلكونك، ندرسوا الخاصيات ديال لي زونسومبل بواحد الطريقه اللي هي ابستري، اللي هي كما تنقولوا ابستري، يعني ماشي كنخدموا شويه العقل ديالنا، فهمتوا؟ يعني شي حاجه اللي هي ما كايناش ملموسه في الواقع، مي كنحاولوا نجينيراليزيو، حيت غالبا كاع داكشي اللي في المات اللي كتشوفوه كيكونوا دي ماتيماتيسيان كيكتشفوا شي حاجه ابخي دي زاني، بعد سنوات حتى تستخدم هذيك الحاجه في الواقع. فهمتوا؟ اي دونك مزيان. دابا قلنا لكم دي زونسومبل. انسومبل هو اون كوليكسيون ديليمون، واحد المجموعه ديال العناصر. كيما عطيتكم هاد الامثله. كاينه واحد الحاجه، واحد لونسومبل اللي هو سبيسيفيك واللي هو سبيسيال، اللي هو لونسومبل فيد. هو هذا لونسومبل فيد ما فيه والو، ما فيه حتى شي اليمون، يعني يعني هذا هو واحد لونسومبل خاوي ما فيه حتى شي اليمون. اوكي مزيان. باش كنقولوا واحد الاكس كاين في او، يعني واحد العنصر اكس كاين في لونسومبل او، كنرمزوا لها بحال هكا، اكس ينتمي الى او. الا كان ما ينتميش كنديروا اكس لا ينتمي الى او. اوكي او شنو هو؟ انسومبل. واخ حنا غادي ندقه دقه، اصبروا عليا. نقدروا نعرفوا لي زونسومبل. هذه طريقه كتسمى، ما عرفتش كتسمى، ممكن نعرفوهم هذه ديسكريبتيف، يعني واحد الطريقه اللي هي كنليستيو فيها، كنحطوا كاع لي زيليمون اللي كاينين هنايا. مي نقدروا نعبروا عليهم بطريقه اخرى. مثلا نعطيكم هذا l'ensemble des x qui appartiennent à R, ok, tel que بحيث x محصور ما بين 1 و 0. هذا سي ان انسومبل، هو كاع لي زيليمون اللي من R كاين ما بين 0 و 1. علاش؟ حيت هذا ما يمكنش نكتبو، حيت هذا راه سي ان انترفال، الانترفال 0 1. كاع لي زيليمون اللي كاينين هنايا وداخل معاهم حتى 1 و 0 حتى او يساوي هنايا، فوالا كما كتشوفوا. ما يمكنش نليستيهم كامل، نكتبوهم مثلا حنا بغينا نكتبوهم 0 اولا 0 عفوا مورا 0.1111111 ما تحبش، ما نساليوش مع 0.1 كان نديرو نكملوهم كامل، سي امبوسيبل. دونك خصنا نعبروا عليهم بهاد الطريقه هادي. مزيان. هادي طريقه. مثلا كاين انسومبل اخر، مثلا x appartient à R tel que x moins 2 مثلا راه inférieur strictement à 1 par exemple. هذا عاوتاني سي لونسومبل كاع الاعداد اللي القيمه المطلقه ديال x ناقص 2 كتكون صغر قطعا من 1. نقدروا نعبروا لها بطريقه اخرى، يعني x من R بحيث لي x بحيث x moins 2 محصور ما بين ناقص 1 و 1. راكم عارفين هادشي وسيتيغا، بزاف ديال الطرق كيفاش نعبروا لها. دابا عرفنا شنو هو ان انسومبل.
عرفناه ولكن مازال غنزيد نعرفو. اتونسيون ها بلاتي. اونسومبل يعني باش نفهموه هادي هو ماشي داير بحال هكا. اونسومبل ماشي داير بحال البيضه لا. هو كان هادو كتسمى دي ريبريزونطاسيون، تمثيلات كنحاولوا نفهموا بها لي زونسومبل. اما هو اونسومبل ماشي شي حاجه اللي عندها شكل، فيه عناصر مثلا بحال هكا. عناصر اللي كاينه وسط هاد لونسومبل هي اللي كاينه وسط. فوالا هادو هما العناصر، هما اللي بالحمر رسمت. فوالا مثلا هذا اونسومبل اكس، ها كنقولوا هذا سميتو او، كنقولوا اكس فوالا ابارتيان ا او. هادو عناصر. اوكي دابا شوفوا معايا مزيان البارتي الثانيه ديال هاد الكور. غادي نهضروا على لانكلوزيون ولا التضامن ولا الضمنه، هذيك اللعيبه ديال الضمنه. غنهضروا على لونيون اللي هو الاتحاد، الانترسيكسيون اللي هي التقاطع، اي لو كومبليمونتير اللي هو المكمله او المكمل. نبداو لانكلوزيون ديال دو او فوقاش نقولوا ان انسومبل est inclus dans l'autre. يعني عندنا انسومبل، عندنا واحد لونسومبل inclus dans l'autre. اسمحوا لي فوالا. فوقاش نقولوا ان انسومبل est inclus dans l'autre؟ تنقولوا ان انسومبل او او لا نسميوه ا est inclus dans B si pour toute x voilà a est inclus. ما معنى inclus بعدا هي وسطو، يعني ها بي عفوا هو الكبير، ا وسطو ا inclus dans B يعني ضمن بي. كنعبروا عليها بهاد الطريقه هادي. اش كاين هادشي انه اي اكس خديناه من ا فهاد الاكس كاين في بي تو سامبلومون. يعني اي اكس خديناه هنا كاين وسط ا راه كاين وسط حساب بي، باينه. فهمتوا كيفاش؟ هذه هي لانكلوزيون. اوكي وهادشي بور توت اكس كاين في ا، اي اكس خدينا من ا كاين في بي. فوالا هذه لانكلوزيون. كاين واحد القضيه ليغاليتي فوقاش ان انسومبل تيكون ايغال ا ان انسومبل، ياك ان انسومبل فوقاش يكون كيساوي ان انسومبل. كنقولوا ان انسومبل ا est égal à un ensemble B si et seulement si إذا وفقط إذا كان A inclut B A ضمن B و B ضمن A عفوا B ضمن A. يعني واحد ضمن الآخر. اللي قلت لك مثلا اللي قلت لك A كاينه وسط B و B ساهي كاينه وسط A، هادشي اش كيعني أنهم متساويين، حيت راه ما يمكنش يتحققوا هاد جوج شروط الا الا كان ا هو بي. اوكي تصوروا معايا مثلا ا وسط بي و بي وسط ا، يعني راه هما هي بي هما هي هي بي صافي. شي علاش في التمارين ملي يقول لك مونطري ان انسومبل ماشي مثلا ولا اي انسومبل كيما بغا يكون راه كيساوي واحد لونسومبل، اش كنديرو؟ كنقسمو السؤال دو بارتي. ياك نقول لك مثلا مونطري ان ا ايغال بي اون جينيرال كنقسموه جوج ديال الاجزاء. هاد السؤال باش كنجاوب كنمونطريو بعدا ان ا انكلو في بي اي ابري كنمونطريو ان بي انكلو في ا. نبداو باش ما بغينا بهادي ولا بهادي. باش نمونطريو هادي اش كنديرو؟ كناخدو اكس كاين في ا وكنمونطريو انه كاين في بي، وباش نبينو هادي كنديرو عاوتاني العكس، كناخدو ان اكس كاين في بي وكنبينو ان اكس كاين في ا. هادي الطريقه اللي هي جاري العمل بها، وكاين طرق اخرى طبعا كيبقى على حساب التمرين. حنا نشوفو دي زيكزامبل ان شاء الله. واحد القضيه اللي هي مهمه خصنا نهضروا عليها وهي لونسومبل دي بارتي. قبل ما نهضروا على لونيون لانترسيكسيون، لونسومبل دي بارتي مثلا يعني عدد اجزاء
اولا مجموعة الاجزاء، عفوا مجموعة الاجزاء ديال شي انصومبل ديال شي مجموعة. مثلا باش نبسطو ناخدو هاد المجموعة او اللي فيها 1 2 et 3 زيليمون. مجموعة الأجزاء شوفوا غير سميتها l'ensemble de parties، ensemble de parties، يعني هي تنعطيوها بي دو، مثلا كانت بي دو او كنعطيوها بحال هكا بي دو او، هي l'ensemble des parties de او. دونك كاين اللي كينعطيها بحال شي بي دايره بحال هكا، اوكي. المهم بي دو او مزيان هكا. هو لي بارتي اللي ممكن نكونوا من هاد الانسومبل. مثلا اول حاجه هي لونسومبل فيد، يعني ما نكونوا والو. ديما لونسومبل فيد كاين ما بين لونسومبل دي بارتي، حيت هاد بي دو او راه براسها انسومبل، ولكن مناش كيتكون من دي زونسومبل. حيت شوفوا سميتو هي انسومبل دو بارتي، لونسومبل دو بارتي. فهمت؟ نكملوا عندنا في الاخر غتفهموا. نقدروا نكونوا منها انسومبل اللي فيه غير اليمون واحد، ولكن كنكونوا من هادي. انا نقدروا نكونوا جوج، نقدروا نكونوا غير ثلاثة بوحدها، هذا حتى هو انسومبل. كذلك نقدروا نكونوا ناخذوا بالجوج، يعني ناخذوا واحد مع جوج، ياك ناخذوا واحد مع ثلاثة، واحد مع جوج وواحد مع ثلاثة، شنو بقى؟ جوج مع ثلاثة. نرجع سطر، درنا بوين فيغول باش يكون الفرق. شنو بقى غير ناخذوه كامل، فوالا 1 2 3 ونسدو. لاحظوا شحال من انسومبل، 1 2 3 4 5 6 7 8 ديال لي زونسومبل. بيان سور الى خصكم واحد القضيه خصكم تكونوا عارفينها، وهي بعدا عرفتوا شنو هي لونسومبل دو بارتي. هادي شحال من دقيقه؟ 17. واو. مزيان. لونسومبل دو بارتي هو هذا، يعني مجموعة الأجزاء. يعني شنو هما؟ هذا كيتكون من لي زونسومبل اللي ممكن نكونوهم من العناصر ديال او. واحد القضية بغيت نقولها لكم، وهي لاحظوا أن هادو حسبناهم 8. شوفوا كاين واحد العلاقة عجيبة ما بين لونسومبل، ياك، ما بين العدد ديال لي بارتي دو لونسومبل وعدد العناصر ديال لونسومبل. بمعنى الكاردينال، الا كان اسمحوا لي، بمعنى الكاردينال ديال بي دو او، يعني عدد العناصر ديال بي دو او راه هو عدد العناصر ديال او، عفوا هي جوج أس عدد العناصر ديال او. لأن شحال من عنصر؟ 3، دونك جوج أس 3 اللي هي 8. وفعلا حسبناهم لقيناهم 8، 1 2 3 4 5 6 7 8. إذا اون جينيرال إلا كان عندنا ان انسومبل اللي الكاردينال ديالو هو ان، كاردينال دو او ايكال ان، الوغ شنو كاردينال ديال البارتي، l'ensemble des parties de E كيكون هو 2 à la puissance n. عقلوا على هاد العلاقة مزيان. كديمونطرا بيان سور باغ ريكورونس. مزيان نهضروا على l'union و l'intersection et les complémentaires، نهضروا عليهم بالزربة حيت هادو ساهل. شوفوا معايا هنا مزيان. هنا شوفوا معايا هاد الشكل، فوالا. عندنا هنا هي هادي كاملة وهادي بي، وهذا اللي ملون بالغوز هو يونيون بي، اتحاد ديالهم. يعني العناصر اللي كاينين في واللي كاينين في بي بجوجهم كنجمعوهم. اوكي. كما كتشوفوا معايا هنايا هادشي معرف هكا. يونيون بي شنو هي؟ هما العناصر اللي كاينين في او. شنو هو هو حيت حنا قلنا بوزينا هنا في الاول ان بوغ، عفوا درت هنا، بوغ اي بي
انكلو في او، يعني ا و بي دوز انصومبل، وكاين وسط ان انصومبل كبير اللي هو او. اوكي، يعني هاد ا و بي راه كاين وسط انصومبل كبير، اوكي، اللي هو او. تنقولو ا اونيون بي شنو هي؟ هما لي زيكس اللي كاينين في او، ياك، بحيث اكس كاين في ا وكاين اولا كاين في بي، يعني سوا في ا سوا في بي. باش نوضح لكم اكثر، وواحد القضيه نذكرها لكم بعدا، انا قلنا لو او ني با اكسكلوزيف، يعني او راه كتعني ان اكس يقدر يكون في ا او في بي، او لا يقدر يكون فيهم بجوج، هما اكس بو ابارتينيغ ا اي ا بي اون ميم طون. يعني هنا تقدر تكون اكس كاين في ا او كاين في بي او كاين فيهم بجوج. هذه هي ليونيون. شوفوا الفرق ما بين ليونيون والانترسيكسيون. شوفوا الشكل ديال الانترسيكسيون، ها ا بي. الانترسيكسيون هي النقط المشتركه بيناتهم، يعني لي بوين اكس اللي كاينين في ا وكاينين في بي. يعني لاحظتوا هنا تبدلت او ب اي. هذا هو الفرق ما بين الانترسيكسيون اي ليونيون. مزيان. فوالا كنقولوا ا انتر بي شنو هي؟ هو l'ensemble des x qui appartiennent à E tel que x appartient à A et x appartient à B. et نعم x كاين في A كاين في B. باش نوضحوها اكثر، نوضحوها اكثر، نعطيو شي انصومبل اللي هو ساهل. هنا شوفوا معايا، عندنا واحد لونسومبل ا اللي هو 1 2 3، وعندنا واحد لونسومبل بي اللي هو 0 9 10 باغ اكزومبل. شنو غتكون ا اونيون بي؟ ا اونيون بي هما اللي كاين بلاتي 0 1 9 10. فوالا. شنو غتكون ا اونيون بي؟ يعني الاتحاد ديال ا و بي هو لي زيليمون اللي كاينين في ا او كاينين في بي او كاينين فيهم بجوج. يعني نبداو من صغير، ولا زيرو كاين في هاد في بي ولكن ما كاينش في ا، دونك كاين في لينيون، حيت خصو يكون على الاقل كاين في واحد فيهم. ان كاين فيهم بجوج، ها هو. دو كاينه غير في ا، دونك كاينه في لينيون. ابخي 3 كاينه غير في ا مي ما كاينش في بي، دونك كاينه حتى في لينيون. 9 و 10 هادو كاينين غير في بي ولكن ما كاينينش في ا، ولكن كاين في لينيون، حيت لينيون هي ا و بي بجوج. اوكي، العناصر المشتركه والغير مشتركه. وشنو غتكون ا انتر بي؟ هي العناصر اللي كاينين في ا وكاينين في بي اون ميم طون، ميمكنش كاين هنا ولا هنا. شنو هو العدد اللي كاين في ا و بي بجوجهم؟ هو ا، ها هو. دونك فقط الانترسيكسيون ديالها هو ليليمون ا، هو هاد لونسومبل هذا. واش دابا كنظن غتكونوا فهمتوا شنو هي الانترسيكسيون. بيان سور كاين هاد لي ريغل دو كالكول اللي هما خصكم تعرفوهم، بيان سور كيديمونطراو. لو بغيتو ديمونطريهم شوفوا معايا هنا، سوا ا بي اي سي دي بارتي دان انصومبل او. هادو هما دي بارتي دان، حيت او هو الكبير، اوكي. ا و بي سي دي سوز انصومبل ديال او، اللي هما دي سوز انصومبل دو اول حاجه ا انتر بي راها بحال بي انتر ا. قلبنا على البلايص. دونك الانترسيكسيون اي كيما تيقول الانترسيكسيون كيما تنقول والله تحيت ليا من دماغي والله. تبادليه بيرميتاتيف تبادليه، نقدروا نبدلوها. زيد الحاجه الثانيه وهي ان ا انتر بي انتر سي، وكاين اقواس هنا، راه نقدروا نبدلوا البلايص ديال الاقواس، سي لا ميم شوز. دونك نقدروا نقولوا ا انتر بي انتر سي بلا ما يكون عندنا مشكل باش نقراوها تفهم غلط ولا شي حاجه، لا. دونك راه تما باينه ا انتر بي، يعني العناصر المشتركه ما بين ا و بي و سي سامبلومون. مزيان. الثالثه وهي ان ا انتر لونسومبل فيد تيكال لونسومبل فيد. واش كاين شي انسومبل غيتقاطع مع لونسومبل فيد؟ لونسومبل فيد ما فيه والو،
دونك ما عندوش عناصر مشتركة مع شي حاجة أخرى، ماشي ماشي اونسومبل كيشترك معاه في والو. هي لونسومبل فيد. زيد انتر هي والعناصر المشتركة ما بين وراسها هي كنحسب راسي غنحماق عليه. زيد انتر انكلوف بي، هادشي كيكافئ ان انتر بي هي اسمحوا لي هادي خصنا نديطايوها شويه. شوفوا معايا هنا عندنا انكلوف بي، قال لك اسيدي بلي انكلوف بي كتعني ان انتر بي راها ايكال عندنا انكلوف بي ها بي. نتوما ديما ديروا هاد الرسومات باش تفهموا. ها كاينه وسط بي. دونك شنو هي العناصر المشتركه ما بين و بي هنا؟ اللي كاينين في وكاينين في بي هما اللي كاينين في دونك انتر بي هي حيت هما كيتقاطعوا في هاد لونسومبل. ولا زيلامون اللي هنا ما كاينينش في اللي كاينين غير في بي، ولكن اللي كاينين في راهم كاينين في وكاينين في بي. بيان سور كيما كنعرفوا الانترسيكسيون هي العناصر المشتركه ما بين دو زونسومبل. راه دونك هي انا في هاد الحاله الا كان انكلو في بي كاين ان التقاطع ديالهم هو لونسومبل الصغير اللي انكلو في الاخر. اوكي مزيان، نرجعو نكملو. هنايا عندنا في اللعيبه هادي عندنا يونيون بي هي بي يونيون نقدروا نقلبوا اليونيون. بيان سور اليونيون حتى نقدروا نبدلوا الاقواس، نقدروا نكتبوا يونيون بي يونيون سي بلا مشكل. يونيون لونسومبل فيد هي درنا لها اليونيون مع والو وبقات هي ما زدناها والو. هكاك يونيون هي يعني العناصر اللي كاينين في او كاينين في هما اللي كاينين في انكلوف بي. اش كتعني؟ ان اليونيون هي الكبير. شوفوا معايا مزيان انكلوف بي. شوفوا معايا هنا في السبوره يونيون هنا في هاد الحاله يونيون بي هما العناصر اللي كاينين في او كاينين في بي او كاينين فيهم بجوج. دونك هي بي حيت بي هي الكبيره. اي دونك خصكم تعرفوا واحد القضيه، ملي كيكون عندنا واحد اونسومبل انكلوف اونسومبل بي لانترسيكسيون كتكون هي الكبير هي الصغير عفوا لانترسيكسيون هي لونسومبل الصغير اللي كاين وسط الاخر، واليونيون كتكون هي الكبير. صافي نرجعو نكملو. هنا هاد الخاصيه مهمه وهي ان انتر بي يونيون سي نقدروا نديرو لها التوزيع، يعني انتر بي يونيون انتر سي بحال عندكم الضرب مع بلس. ديروا بلاصه هادي ديروا الضرب وبلاصه يونيون ديروا بلس. الانترسيكسيون هي ديستريبيتيف بارابور ا لونيون، يعني نقولها بالعربيه التقاطع هو توزيعي على الاتحاد، يعني يمكننا نوزعوه بهذه الطريقه، يعني بحال كنديروا النشر. دونك هي انتر بي يونيون انتر سي، فوالا بحال كنديروا في بي زائد بي سي زائد في سي عفوا. فهمتوا؟ ثاني كذلك لونيون هي ديستريبيتيف بارابور لانترسيكسيون، يعني يونيون بي انتر سي. هنا ما نقدروش نقلبوا الاقواس، اتونسيون هنا ما نقدروش نقلبوا الاقواس، يعني بحال هكا هي يونيون بي انتر سي هي يونيون بي انتر يونيون سي. كيفاش ديمونطريو هادي؟ كيفاش ديمونطريو؟ دابا انا كنبغي نديمونطري لكم الصراحه، ولكن اللي جينا نديمونطريو ما نساليش هاد الكور والله. الوغ المهم نقول نعطيكم ليدي كيما قلت لكم في الاول باش تبغوا تبينوا اونسومبل كيساوي اونسومبل، حيت هذا كامل راه اونسومبل وهذا كامل راه اونسومبل، وباش تبينوا ان اونسومبل كيساوي ان اونسومبل تو سامبلومون خاصكم تاخذوا اكس تبينوا هذا انكليف هذا وهذا انكليف هذا، وباش ديروا هذه القضيه خاصكم تاخذوا شي اكس من هنا وتبينوا كاين في هنا، هذه البارتي الاولى، والبارتي الثانيه تاخذوا اكس كاين في هنا وتبينوا كاين هنا. غنعطيكم غير البديه. شوفوا معايا هنا
مثلا بالنسبه لهاد الاولى شنو غندير باش نبين ان ا انتر بي اونيون سي راه ايكال ا انتر بي اونيون ا انتر سي. شنو خصني ندير؟ ناخذ واحد ليليمون كاين هنا نلقاو هنا باش نبينو ان هادشي انكلو فهادشي، وناخذ اليمون من هنا ونلقاو هنا باش نبينو ان هادي انكلو فهادي، وفي الاخر نستنتجو انهم يسون ايكو. هادشي كتعني لانكلوزيون دوبل. مزيان. سوا واحد اكس كي ابارتيان ا انتر بي اونيون سي، حيت هذا كامل اونسومبل. الوغ شنو؟ الوغ اكس شنو هي الانترسيكسيون؟ ا انتر نعتبرو هذا كامل واحد اونسومبل واحد، دونك اكس ابارتيان ا اي حيت عندنا انترسيكسيون اكس ابارتيان ا بي اونيون سي. صافي بحال عندنا هذا ا وهذا كامل بي. صافي لي ديفينيسيون صافي. دونك هنا اكس ابارتيان ا اي هادي خصنا نفسروها عاوتاني. لينيون شنو هي؟ كتعني اكس ابارتيان ا بي او هاد لينيون هادي اكس ابارتيان ا سي. لينيون كتعني انها كاين في هذا او في هذا. مزيان. هنا نقدروا نوزعوا هنايا حيت في اللوجيك اش كتعرفوا في اللوجيك اش قريتو في الدرس ديال المنطق ان هادي كتعني ان اكس ابارتيان ا اي اكس ابارتيان ا بي، بحال وزعنا اي على او قوسين او x appartient à A et x appartient à B. C اش من B. صافي هادشي اش كيعني هادشي اللي في هاد الاقواس، يعني x appartient à A inter B. و هادشي اش كيعني ان x appartient à A inter C حيت عندنا A. فوالا. هادشي اش كيعني ان اكس كاين في ا انتر بي او في ا انتر سي، يعني اكس كاين في ا انتر بي اونيون ا انتر سي، كاين في هاد لونسومبل او في هاد لونسومبل، يعني كاين في لونيون ديالهم. وها حنا بينا اكس كاين خدينا كاين في هادي ولقينا كاين في هادي. دابا عاوتاني غنديرو العكس. دابا حنا شنو بينا؟ ان هادي انكلو في هادي. دونك A inter B union C راه inclus في A inter B union A inter C. وغتلاحظوا انه هنا يمكن لكم ترجعوا يعني باللور تردوا هذيك الاستلزامات تردوها تكافؤ، وبالتالي كيمكن لكم ترجعوا. دونك نقدروا نستنتجوا ديريكتومون ليغاليتي، نقدروا نستنتجوا التساوي نيشان بلا ما نعرفوا نضربوا تمام. المهم راها باينه باش تعقلوا عليها سهله، بحال الضرب والزائد راهم توزيعيين. نرجعو نكملونا عاوتاني حتى بالنسبه لقضيه هاد اللينيون هي بنفس الطريقه غديمونطريوها نفس الطريقه. انا كنعطيكم كنعطيكم غير لي كلي، نتوما غنبوا راسكم. اللي ما فهمش شي حاجه يسولني. شوفوا اللين ديال لاباج فيسبوك ديالي غتلقاها لتحت، غتلقاو باش تسولوني الا بغيتو. غتلقاو حتى تلقاو الباج فيسبوك وفيها جروب، راه كاين فيه جروب دخلوا فيه وحطوا لي كيسيون ديالكم نتوما. مزيان. هنايا دابا نعرفوا شنو هو لو كومبليمونتير المكمل. باينه. انا غنشرحوا لكم هنا بكل بساطه دابا هنا راه باش تعرفوا راسكم فين نتوما. دابا راه حنا كان جينيرالي كنهضروا على كاين اللي يبقى يقول شنو هو السبب من هذا الشيء، واش دانا الحلال اونسومبل مع اونسومبل اونيون انتر نو. سمعوا مزيان. هذا الشيء راه كيتدرس به لي سيركوي الكتريك الكهرباء، كيتدرس به داكشي د الانفورماتيك، كيتدرس به بزاف ديال الحاجات. هذا الشيء راه مهم في الحياه، راه ما ينفعكمش في الماط. انا كنقول لكم هذا الشيء مهم بزاف. لي زونسومبل كنهضروا على اونسومبل كيلكونك كيكون فيه اللي كان دي كولور كينفع هادشي في ستاتيستيك، كينفع في لي بروبابيليتي، كينفع بزاف ديال الحاجات. دونك لي مات كتبان انها ابستريت ما كتنفع والو، مي راه كتنفع. خصكم غير تصبروا وتقراو. اوكي.
فوالا. عندنا عندنا واحد لونسومبل ا كاين في اونسومبل كبر منه اللي هو او. حتى مثلا ديما غيكون واحد لونسومبل اللي هو كبير كتخدموا فيه، بلا ما نهضروا حنا بلا ما تكون كاردينال ديال او، تكون فيني زعما ما يكونش كبير اونسومبل لا منتهي، مي يقدر يكون لا منتهي ماشي مشكل. يعني فيه عدد لا نهائي من العناصر، بحال مثلا ار فيه بزاف ولكن كناخدو انترفال. بحال دابا عندنا اونسومبل هذا ياك، هذا هو الناس ديال المات قالوا كيفاش غنعبروا على العناصر اللي ما كاينينش في ما كاينينش في يعني كاينين في او ما عدا بلاتي نكتب هنا او ما عدا بشي لغه اخرى هما اللي كاينين على برا ديال او شنو غنسميو هذا؟ غنسميو لو كومبليمونتير دو دون او، لان عنده علاقه ب فهمت؟ يعني المكمل العناصر اللي كيكملوا في او هما العناصر اللي ما كاينينش في ما كاينينش في ما كاينش في ما كاين يعني كيكملوا يعني الا درنا يونيون العناصر اللي برا الكومبليمونتير غتعطينا او، يعني جمعنا هاد العناصر اللي في مع اللي ما كاينينش في غيعطيونا او. هذاك الشيء كيتسمى المكمل ديال في او. يعني كنوطيوه بحال هكا، سوا كنوطيوه كومبليمونتير، ولكن من الاحسن نوطيوه لو كومبليمونتير دو دون او. اوكي، لو كومبليمونتير دو دون او. اولا كنقدروا نوطيوه كومبليمونتير دو بحال هكا، ولا المهم احسن حاجه هي هادي او هادي كومبليمونتير دو دون او. مزيان، هو هذا هما لي زيكس. هاد اكس ابارتيان ا كومبليمونتير دو دون او. شنو هم ستادير هادشي كيف ان اكس كاين في او ما عدا او نقدروا نقولوا اكس ما كاينش في سمحوا لي راه كنتزفزف شويه. واحد القضيه كاين هاد الكومبليمونتير عنده حتى هو قواعد ديالو. شوفوا معايا هنا لو كومبليمونتير ديال الكومبليمونتير دو هو المكمل ديال المكمل، مكمل بحال عاد دير انت هادي المكمل ديالها هو اللي بالاحمر، وهذا المكمل شنو هو المكمل ديالو عاوتاني؟ هو هادشي اللي بخضر هو دونك الكومب بحال نقولوا كومبليمونتير هو نيت، يعني الكومبليمونتير دو ديال الكومبليمونتير دو دون او هو نيت. باينه. عندنا واحد القضيه انه الا كان انكلو في بي هادشي ايكيفالون ا دير كو لو كومبليمونتير دو بي راه انكلو في لو كومبليمونتير دو اوكي، يعني كتقلب بحال دابا هي اللي انكلو في بي، كيولي الكومبليمونتير ديال بي هو اللي انكلو في لو كومبليمونتير ديال يعني رسموا غير الاشكال وغادي تفهموا. رسموا وتكون انكلو في بي، وغتلاحظوا ان لو درتو كومبليمونتير ديال غيكون انكلو في لو كومبليمونتير دو بي. هادي باينه، لو كومبليمونتير دو بي هو اللي انكلو في كومبليمونتير دو عفوا. كاين هاد القاعده هادي وهي ان لو كومبليمونتير دو لانترسيكسيون اي لونيون دي كومبليمونتير، يعني الكومبليمونتير ديال انتر بي هو الكومبليمونتير دو يونيون كومبليمونتير دو بي. لاحظوا معايا شوفوا معايا هاد الشكلين هادو. عاوتاني بلاتي باش نكملوا شوفوا معايا هاد الشكل فوالا هاد الشكل انتر بي الكومبليمونتير ديالهم هو هادشي اللي بالغوص، فوالا هو هذا كومبليمونتير دو انتر بي. لاحظوا هو لينيون ديال الكومبليمونتير دو و كومبليمونتير دو بي، حيت الكومبليمونتير دو هو داكشي اللي مكاينش في والكومبليمونتير ديال بي هو داكشي اللي مكاينش في بي. لا درنا لينيون دونك هو داكشي اللي مكاينش في الانترسيكسيون ديالهم، فوالا
كما كتشوفوا هنا. اذا الانترسيكسيون كتولي يونيون، واليونيون كتولي انترسيكسيون. هي كما كتشوفوا هنا الكومبليمون ديال ا كومبليمونتير ديال ا يونيون بي هو الكومبليمونتير ديال ا انتر كومبليمونتير دو بي. شوفوا معايا هنا، هادي ا يونيون بي هو هادشي اللي بهاد اللون، ما سميتو هاد اللون بيستاج، والله ما عرفت. هاد اللون وقيلا سميتو البيض حمامي ولا والله ما عرفت. المهم هاد اللون هو ا يونيون بي. الكومبليمونتير ديال ا يونيون بي شنو هو هادشي اللي بالغوص. دونك راه اللي جينا نشوفو هو الكومبليمونتير ديال ا يونيون كومبليمونتير ديال بي. حاولوا ديروا كومبليمونتير ديال ا بلون والكومبليمونتير ديال بي بلون، وغتشوفوهم فين تيتقاطعوا. بيان سور غيتقاطعوا في هادشي اللي بالغوص، فوالا فين كيتشاركوا النقط. شنو هو الكومبليمونتير ديال ا والكومبليمونتير ديال بي؟ الكومبليمونتير ديال ا هو اللي ما كاينينش في ا، والكومبليمونتير ديال بي هما العناصر اللي ما كاينينش في بي. شنو هو التقاطع ديالهم؟ هو اللي ما كاينينش في ا وما كاينينش في بي. دونك هو هادشي اللي بالغوص خاصكم ديروا هو، فهمتي؟ هنا عاوتاني رجعنا للكومبليمونتير ا انتر بي. هنا شنو هو كومبليمونتير ا يونيون كومبليمونتير بي؟ كومبليمونتير ا هو اللي ما كاينينش في ا، كومبليمونتير بي هما اللي ما كاينينش في بي. اليونيون ديالهم شنو هي اللي ما كاينينش في ا وما كاينينش في بي، او كاينين في ا ولا في بي، وحده فيهم. فوالا يعني ما كاينش في ا وما كاينش في بي، هاد الغوز اللي برا زائد هاد لي غوز اللي كاينين هنا، ولكن ما يكونوش في ا وفي بي في دقه. اوكي، ما يكونوش فيهم بجوج. نتمنى تكونوا فهمتوا. بالنسبه لي بروف ديال هادشي، البروف باش تمونطريو هادشي راه وريتكم اصلا. هذه هي البروف اللي درت لكم وقاله قبيله. شوف وي هي البروف اللي وريتكم قبيله. تاخذوا هذا كاين هنا اكسيتيرا، المهم وريتها لكم. وكاين البروف عاوتاني ديال ان كومبليمونتير دو ا انتر بي هو كومبليمونتير دو ا يونيون كومبليمونتير بي. كما كتشوفوا خصكم تاخذوا اكس كاين هنا وتمونطريو انه كاين ليه. تو سامبلومون تستعملوا غير الديفينيسيون ديال الكومبليمونتير. غنشوفوا معايا فيا ما نكتب صراحه، بغا نزرب دغيا. كومبليمونتير ا انتر بي هو كومبليمونتير ا يونيون كومبليمونتير بي. هادشي اللي باغي نبينو. دونك شنو غنديرو؟ غناخدو نبينو ان هادي انكلو في هذا وهادشي انكلو في هادشي. اش غنديرو؟ بروميير بارتي ديال الجواب غناخدو اكس كاين في هنا ونبينو ان كاين هنا، زائد اكس appartient à complémentaire de a inter b. ماشي équivalent à dire que x n'appartient pas à a inter b. بلاتي نكتبها بلاتي. شوفوا معايا هنا. هانت خصنا نبينو اول حاجه شنو باغي نبينو، ان كومبليمونتير نديرو ا انتر بي. انا كنوطيه كومبليمونتير بحال هكا، كومبليمونتير باش نعاود ا انتر بي. كومبليمونتير ديال ا انتر بي هو الكومبليمونتير ديال ا يونيون لو كومبليمونتير دو بي. دونك شنو خصنا نبينو هنا؟ هذا ضمن هذا وهذا ضمن هذا. ناخدو فوالا اكس يكون كاين في ا انتر بي كومبليمونتير. هادشي اش كاين لي ان اكس ما كاينش في ا انتر بي، حيت لو كومبليمونتير ديال ان انصومبل هو لي العناصر اللي ما كاينينش فيه. وهادشي اش كيكافئ ان اكس بلاتي هنا خصكم تحديو راسكم واحد القضيه. اكس ما كاينش في ا انتر بي. اش كتعني بعدا اكس كاين في ا انتر بي؟ اكس كاين في ا انتر بي كتعني ان اكس كاين في ا او اكس كاين في بي، وحده فيهم. لا نيغاسيون ديال هادي، لا نيغاسيون ديالها غتولي اي، يعني اكس نابارتيان با ا اي اكس نابارتيان با لا
او غتولي لا عفوا هنا الانترسيكسيون سمحوا لي غلط الانترسيكسيون فوالا يعني اي غتولي او اكس نابارتيان با ا بي كديروا لا نيغاسيون يعني خصكم تكونوا واعرين في اللوجيك ماشي واعرين عارفين لي باز وصافي اش كتعني اكس نابارتيان با ا يعني اكس ابارتيان او كومبليمونتير دو ا واش كتعني اكس نابارتيان با ا بي يعني اكس ابارتيان او كومبليمونتير دو بي هادشي كيعني أنا إكس أبارتيان أ كومبليمونتير أونيون بي كومبليمونتير صافي حيت أو هنا كتعني لونيون إكس كاين في واحد لونسومبل أو واحد لونسومبل دونك كاين في لونيون ديالهم حنا بينا البروميير بارتي الدوزيام بارتي شنو هي غنشدو إكس كاين هنا ومونطريو أنه كاين هنا تو سامبلومون راه نمشيو غير بالعكس هادشي راه حنا نرجعو درت التكافؤ هنايا يعني هادشي يمكننا نجيو ونمشيو فوالا X appartient à l'ensemble, donc tac, donc tac, donc tac, donc tac. فوالا باينة يعني راه مشينا بتكافؤ هنايا منحتاجوش نعاودو نرجعو مزيان نتمنى تكون صحاح واش دارو هما فوالا دونك هادشي كيعني ان هادي كتساوي هاد لونسومبل كيساوي هاد لونسومبل هادشي يقدر يتعطى لكم كوم اكزرسيس ها اتونسيون مزيان غتبعو معايا عاوتاني ندوزو لو برودوي كارتيزيان والاخرى حتى هي كديمونطخا بهاد الطريقه الكومبليمونتير ديال ا يونيون بي ايكال ا كومبليمونتير انتر بي كومبليمونتير حتى هي كديمونطخا بنفس الطريقه المهم انا كنعطيكم الاسس في هاد الفيديو ماشي باش ما نضيع لكمش الوقت ديالكم كاين واحد القضيه اللي هو البرودوي كارتيزيان مزيان ان الواحد يعرفو البرودوي الاول الجداء الديكارتي باللغه العربيه مثلا لجنا اكزومبل 1 حنا كنعرفوا ان ار كاري هي ار في ار يعني ازواج اللي كاين الازواج اكس ايكغيك بحيث اكس و اي كاين في ار يعني كنخدموا في دو ديمونسيون في المستوى هي ار كاري مزيان اوتر اكزومبل كاين عندنا 0 1 فوا ار هادو شنو هما الازواج اكس ايكغيك بحيث الاكس كاين غير من 0 ل 1 ايكغيك كاين في ار مزيان يتسمى جداء ديكارتي هذا خذ ديكارتيزيان عاوتاني هنايا التمثيل ديالو هو هذا التمثيل ديال هاد ليكزومبل 2 هو هذا من 0 ل 1 و ار كامله يعني ما محدودش محدود من هنا في لي زيكس وما محدودش في لي ار هو هاد لو بلان هذا البلان ندوزو ليكزومبل 3 اللي خدينا 0 المجال 0 1 مضروب في المجال 0 1 هادشي راه ماشي مضروب فيه زعما لا هنا 3 ديمونسيون زعما كيكون عندنا واحد النقطه اكس يكغيك زد بحيث اكس ما بين اكس و يكغيك وزد بثلاثه كاين ما بين 0 و 1 وهادشي ما هو الا مكعب القطر ديالو اولا اسمو القطر ديالو طول الضلع ديالو هو واحد او الاضلاع ديالو كلها واحد كاين واحد لي بيتيت اكزرسيس هنايا en utilisant les définitions montrant que A différent de B si seulement si il existe A appartient à sauf B ou B appartient à B sauf A bien sûr انا نوريكم غير كيفاش غتستعملوا غير لي ديفينيسيون باش تمونطريو ان A différent de B si seulement si il existe A من B من A sauf B ou B كاين B sauf A يعني لازم تفهموها لوجيكمون يعني لونسومبل A تيخالف لونسومبل B الا لقينا واحد بيتيت A اللي هو كاين في A وما كاينش في B يعني غير واحد جوج لونسومبل ما كيتساويوش الا خدينا A لقينا واحد لونسومبل كاين في واحد وما كاينش في الاخر سامبلومون يعني اونسومبل كاين واحد A كاين في A وما كاينش في B اولا شي بي بيتي بي كاين في بي وما كاينش في A فهمتوا هذا هو لوجيكمون شنو باغي نبينو كيفاش تبينوها انتم عارفين كيفاش تبينوا هنا تكافؤ سي اس ام سي يعني تكافؤ هنا يعني خصكم تبداو من هنا وتوصلوا لهنا تبداو من هنا وتوصلوا لهنا
فوالا هنايا هاد السؤال الثاني انيميغي بي دو 1 2 3 4 هادي راه بي دو او اللي شرحت لكم لونسومبل دو بارتي وقلت لكم ان الكار ديال انيميغي يعني حسبوا شحال عدد العناصر ديال هاد لونسومبل. قلت لكم ان هي جوج اس الكاردينال ديال بي دو او هي جوج اس عدد العناصر يعني انها تكون جوج اس 4 فهمت. ابخي انا مونطري كو ا يونيون بي انتر سي هي ايكال ا سا هادي كنظن بيناها وهادي كنظن اننا بيناها فوالا وهادشي اللي مازال اوكي. دابا ندوزو لي زابليكاسيون حيت داز بزاف ديال الوقت. من بعد ما عرفنا دابا لي زونسومبل غادي ندوزو نتعرفو على لي زابليكاسيون. فوالا لي زابليكاسيون مثلا نوطيو اون ابليكاسيون ولا اون فونكسيون اف définie من E vers F avec E un ensemble ou F un ensemble. C'est la donnée pour chaque élément X d'un unique élément de F noté F de X. لاحظوا معايا une application هي واحد ولا une fonction هي ملي كنشدو واحد العناصر اولا عنصر من مجموعه بحال دابا اكس من او وكنربطوه مع واحد العنصر من اف اللي هو كنعطيوه اف دو اكس كيتسمى صورة اكس. وهذاك الصورة كتكون وحيدة يعني اون فوا لقاو ان شي عدد عنده جوج ديال الصور راه ما كيبقاش سميتو ان انصومبل ما كيبقاش سميتها اون ابليكاسيون. هادي ميمكنش تلقى عندك واحد العدد عنده جوج صور يمكن تلقى شي عدد عنده جوج سوابق بلاتي باش من حتى نشرح بالطريقه ديالي حتى شي هنا ما عجبنيش. شوفوا معايا مزيان. هنا عندنا ولا ان انصومبل او اي ان انصومبل اف كاين دي زيليمون هنا و دي مثلا ا بي سي اي دي زيليمون هنا A prime, B prime, C prime ou d'autres éléments. ملي كنربطو مثلا هاد لونسومبل كنربطو بيناتهم بعدا بإون ابليكاسيون بيتيت اف هاد اف مثلا الا درنا ربطنا هاد لونسومبل مع هاد لونسومبل كنقولو ان اف دو ا هي بلاتي نكتبها مزيان اف دو ا هي بي بريم فهمت. يعني صورة هي بي بريم ما يمكنش هاد الان نعطيه دو زيماج ما يمكنش ما يقدر يكون شي واحد هنا مثلا سي بريم لي بي اللي هو الصورة ديال بي و سي مثلا هذه يمكن تكون يعني هذا كتسمى الصور وهادو كيتسموا صوابق. مثلا هنا سي بريم راه عنده سابقين عنده بي و سي بجوج سابقين. فمثلا الفونكسيون اللي هي حالة خاصة ديال لي زابليكاسيون اكس كاري عندنا اف دو موان ان و اف دو ان كيتساواو يعني اللي هي ان كيتساواو اف دو موان ان و ان هادي واخا هكاك ان ابليكاسيون ولكن ميمكنش نلقاو عدد عنده جوج ديال الصور مي نقدروا نلقاو يعني عدد من مجموعة الفصول عنده جوج ديال السوابق. اوكي نتمنى تكونوا فهمتوا. شوفوا معايا كيفاش كان يعني هاد الطريقه اللي رسمت لكم هكا هي واحد ليليستراسيون او واحد التمثيل كنمثلوا به لي فونكسيون. اوكي مزيان. فوقاش يكونوا دو زابليكاسيون ايغال يعني بحال الا كان يعني بور توت اكس كاين في او اف دي اكس ايغال جي دي اكس صافي باينه. تنقدروا نمثلوها دي زابليكاسيون بحال دابا الا كانت شي فونكسيون كتشد اكس كتعطي ليماج ديالو اف دي اكس نقدروا ريبريزونطيوهم بحال هكا بحال دابا لي فونكسيون كونتينيو الدوال المتصله كيتمثلوا بهاد الطريقه هادي. مزيان. فوالا
كما كتعرفوا ان راه حتى لي زابليكاسيون كنقدروا نديروا لهم اون كومبوزيسيون، يعني شوفوا معايا هنا. اللي عندي اون ابليكاسيون اف، انا نعطيكم دي زيكزامبل دابا شويه. اف ديفيني من او vers اف، ياك كنقدر عاوتاني نكونستروي اون اوتر ابليكاسيون اللي غادا من اف للجي، ندير هكا اف من او لاف و جي ديفيني من اف للجي. يعني شنو هاد الاف اللي كان عندنا شي اكس كاين في او، الاف كتعطيه ليماج ديالو في اف اللي هي اف دو اكس، و ثاني هاد اف دو اكس اللي كاين في اف كتقدر الجي تعطيه ليماج ديالو اللي هي الجي دو اف دو اكس، وهذه هي اللي كنعطيوها اف اولا جي غون اف دو اكس. كتسمى مركب ديال الكومبوزيسيون ديال دو زابليكاسيون، مركب تطبيقين. مزيان، وهذا المركب جي غون اف راه حتى هو اون ابليكاسيون وكيكون ديفيني من او حتى لجي نيشان. اوكي مزيان، هادشي ديجا نتوما كتعرفوه في لي فونكسيون. دابا كنقرروه بالنسبه لي زابليكاسيون، حيت لي زابليكاسيون هما شي حاجه جينيرال لا لي فونكسيون، بحال لي فونكسيون ولكن هما جينيرال يعني اشمل. و حيت لي فونكسيون كنعرفوهم غير دي دومين اللي هما في ار، فهمتي، كنعرفوهم من شي دومين شي مجال ضمن ار، المجال ضمن ار اولا من ار لار اكسيتيرا. مي دابا هادو كنخدمو من او فيغ اف. او اف سون دي زونسومبل كيلكونك، يقدر يكون فيهم اعداد، يقدر يكون فيهم شنو ما بغيتي يكون. ليدونتيتي واحد لونسومبل بارتيكولير، واحد لابليكاسيون عفوا بارتيكولير اللي هي ليدونتيتي. شنو هي؟ معرفه من او ل او اللي اكس كتعطيه الصوره ديالو هي نفسه، لا ما كدير والو. اوكي ما كدير والو، ليدونتيتي ما كدير حتى شي حاجه. وهذه راها مهمه، باش تحقروهاش واخا تقولوا ما عندك كدير والو، ولكن ما تحقروهاش، اتونسيون راها مهمه. مزيان، وكاين بزاف ديال لي زيكزامبل اللي تقدروا بحال دابا شوفوا معايا هنا دي زيكزامبل. كاين اف ديفينيسيون اف جي تيل كو اف راه معرفه من 0 بلس لانفيني ل 0 بلس لانفيني، كتعطي كل اكس من 0 بلس لانفيني ليماج ديالو اللي هي 1 سور اكس. والجي عاوتاني معرفه من 0 بلس لانفيني حتى الار اللي اكس كتعطي ليماج ديالو هي اكس موان 1 سور اكس بلس 1. الوغ جي غون اف غتكون معرفه من هذا المجال حتى لهاد ار. دونك فوالا جي غون اف يعني جي دو اف دو اكس، يعني تكون معرفه من هنا حتى لهنا. كي فيريفي بور توت اكس من 0 بلس انفيني. شنو هي جي غون اف؟ هي جي دو اف دو اكس اللي هي شنو هي اف دو اكس نعوضوها هي 1 سور اكس. دونك جي دو 1 سور اكس الا عوضتو 1 سور اكس بلاصه اكس هنايا في جي غتعطيكم هاد العجب هذا اللي هو موان جي دو اكس. مزيان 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 مزيان، مازال بزاف ما يتشاف صراحه، مازال بزاف ما يتشاف. شوف شحال ديال الوقت غيكون طويل هاد الكور. شوفوا معايا هنا باش ما نطولش بزاف، نستعمل هاد لي ريبريزونطاسيون اللي هما واجدين باش بلا نبقى نكتب. ديفينيسيون نعرفوا دابا شنو هي ليماج ديريكت وشنو هي ليماج ريسيبروك، اولا الصوره المباشره والصوره العكسيه بالعربيه. سو او اف دو زونسومبل، او اف جوج ديال لي زونسومبل. ديفينيسيون ا انكلو في او اف من معرفه من او نحو اف ليماج ديريكت. بيان سور ليماج ديال الصوره ماشي كيبان ليا بيزار، باينه ليماج ديريكت هما الصور صافي. يعني لونسومبل اف دو ا الا كانت عندنا، شوفوا معايا مزيان، الا كانت عندنا واحد الا انكلو في او ياك اونسومبل انكلو في او اللي هو لونسومبل دو ديبار اولا مجموعه انطلاق. الصوره المباشره ليماج ديريكت
ديال ا باغ اف. الصورة المباشرة ل ا بالدالة اف هو لونسومبل اف دو ا. هاد اف دو ا هاد ا راه اونسومبل، اتونسيون. دونك ميمكنش نكتبو راه ماشي بحال الاعداد، يعني هو المجموعة ديال هو سيت ان انسومبل. دوك كنريبريزونطيو ان انسومبل بهاد لي غيومي بحال هكا. دونك هما لي اف دو اكس تيل كو اكس كاين في ا، هو مجموعة الصور ديال كاع العناصر اللي كاينين وسط ا. كيفاش نريبريزونطيوها؟ شوفوا معايا هنا، ها هي او، ها هي ا وسط او كيما قلنا هنايا. شنو هو اف دو ا؟ هو هاد الليموني، سادير كاع مثلا هنا كاينين جوج عناصر، ها الصور ديالهم فين كاينين في اف دو ا. دونك كاع الصور ديال العناصر اللي كاينين في ا هدا كيتسمى ان انسومبل اللي هو اف دو ا. الا جينا نشوفو في اون دو ديمونسيون في ار بالنسبه لي فونكسيون، ها هو الا كان ا هو هاد المجال، الصور ديالو هو هاد المجال اف دو ا تو سامبلومون. افيك ا هنا سي ان انترفال، مي هنا ا سي ان انسومبل. صافي دوز. دابا نشوفو ليماج ريسيبروك، الصورة العكسية اللي هي العكس ديال الصورة المباشرة. سوا بي انكلو في اف، اف défini من E vers F, l'image réciproque de B par F. l'image réciproque هي الصورة العكسية، ستادير شوفوا معايا الشكل هو الأول هنا، هما بحال دابا هنا إلا كانت عندنا بي من مجموعة وصول، شوفوا هنا سوا بي انكلو في اف. شنو هي اف؟ مجموعة وصول. يعني كيكون عندنا شي انسومبل كاين في مجموعة وصول، وكنديمونطريو انه كاين اولا كنقلبوا على السوابق ديال العناصر اللي كاينين في هذاك البي. بحال دابا هنا هو بي، هو هذا اللي بالصفر. الصورة العكسية ديال هاد لونسومبل ولا ليماج ريسيبروك وهي هاد اللي بالحمر ولا بالليموني. شنو هاد اللون هذا؟ حمر ليموني، اورنج ريد. هو هذا هما السوابق. كيفاش كنكتبوها كوم انسومبل؟ هاي اف موان ان دو بي. الصورة العكسية ليماج ريسيبروك دو لونسومبل بي هي هاد لونسومبل، حيت ليماج دان انسومبل هي ان انسومبل، و ليماج ريسيبروك ديال ان انسومبل سي ان انسومبل اوسي. فوالا. دونك هما لي زيكس اللي كاينين في او، ها هي العناصر اللي كاينين في او، بحيث الصورة ديالهم كاينة في بي، كاينة هنا. ايوا راه باينة هنا، هما العناصر اللي كاينة الصورة ديالهم في بي كيتسموا هما اف موان ان دو بي. هادشي كيما كتبنا هنايا، هانتوما غتشوفو فاش ينفعنا هادشي. بالنسبة في اخ شوفوا هنا التمثيل، كانت عندنا واحد بي هنايا انترفال، الاف موان ان دو بي بحال دابا هنا في هاد الحالة هما اعداد اللي كاينين في مجموعة الانطلاق، والصورة ديالهم كاينة في بي اللي هما هاد المجال وهاد المجال. فوالا. الوغ هادشي كيبان لكم شويه ابستري وي مفهم معكم، مي خصكم غير تعرفوا ليه في الديفينيسيون، تعودوا عليهم وراه غيجيكم كلشي ساهل ان شاء الله. دابا نهضروا على واحد الحوايج مهمين، هو لانجيكسيون ولا سيرجيكسيون و بيجيكسيون. لانجيكسيون كتعني التباين ولا التباينيه، سيرجيكسيون الشموليه ولا التطبيق الشمولي، اون سيرجيكسيون. اون بيجيكسيون هو تقابل، تطبيق تقابلي. شنو هما المعنى ديال هادو؟ احنا نشوفو باينه غير من السميه ديالو. تعرفوا على شنو هي انجيكسيون و سيرجيكسيون؟ هما الاولين، حيت بيهم غنعرفوا شنو هو بيجيكسيون. سوا او اف دو زونسومبل، او اف دو جوج ديال لي زونسومبل اف، وناخدو اف ديفيني من او لا اف اون ابليكاسيون. باش تعرفوا بدا هاد انجيكسيون و سيرجيكسيون كدا بغينا نصنفوا بها لي زابليكاسيون. كاين لي زابليكاسيون اللي كيكونوا انجيكتيف، كاين اللي مكيكونوش، كاين اللي كيكونوا سيرجيكتيف، كاين اللي مكيكونوش، ايتترا. ديفينيسيون، كنقولوا بان لابليكاسيون اف est injective si. انا نشرح لكم بالدارجه نشوفوا بعدا. انجيكتيف كتعني الا خدينا جوج ديال ولا جوج ديال العناصر اكس و اكس بريم بحيث عندهم نفس الصوره، هادشي كيعني ان اكس ايكال اكس بريم. وربطها لكم شويه مع السميه انجيكسيون، بحال شنو نقولوا هاد اف كتانجيكتي لكل اكس صوره وحيده. انجيكسيون كما تنقولوا في اللغه هي
حقن بحال هكا. حقن هي ان انجكسيون، حقن يعني بحال مثلا ملي كيجي الطبيب كيدير لك شوكه، كيدير لك شوكه هنا، زاد لك شوكه طرق، واش يقدر يعاود يدق شي بلاصه شي دقه اخرى جديده في نفس البلاصه؟ ما يمكنش. دونك انجكسيون يعني بلاصه واحده. يعني اف كل اكس من مجموعه انطلاق تعطيه اون سول ايماج. هادشي كيعني شنو بالمات؟ شنو غادي نقول لها؟ بور توت اكس بريم كاين في او مجموعه الوصول الانطلاق افيك اف دو اكس ايكال اف دو اكس بريم، يعني عندهم نفس الصوره. هادشي كيعني ان اكس هو اكس بريم، راه ما يمكنش يكون شي واحد اخر. يعني راه فهمتوا؟ اوترومون دي بور توت اكس بريم، هادي خصكم هادي اللي معطره هكا خصكم تعرفوها. بور توت اكس بريم من او اف دو اكس ايكال اف دو اكس بريم، هادشي كيامبليكي بان اكس هو اكس بريم. ديفينيسيون 2 سيرجيكتيف. سيرجيكتيف شنو هي؟ هي الشموليه. بعدا انجكتيف كتسمى التباينيه، يعني كاين تباينيه ما بين لي زيليمون معزولا. اف سيرجيكتيف الشموليه اللي كتشمل كاع لي زيليمون. هادشي كيعني ان اي ايكغيك كاين في مجموعه الوصول، يعني اي ايكغيك كاين من اف في هذه الحاله اللي هي مجموعه الوصول اوكي. il existe x من e tel que y égale à f de x، يعني كاين واحد اي y خدينا من f كاين واحد x من e tel que y راه الصوره ديال هذاك الاف دي x. autrement dit pour tout y كاين في f il existe pour tout y il existe، يعني راه مادام ان هذه الاولى تابعه هذه يعني x dépend de y. يعني اش كاين ان اي y خدينا من f il existe واحد x من e tel que y égale à f de x. واش كيعني هادشي؟ يعني كاين دي زابليكاسيون اللي هي كتشد كتسمى انجكتيف، كتاخد هادوك العناصر اللي ماشي كل العناصر. يعني الا لقيتي واحد الاكس عنده صوره راها وحيده ياك، وهذيك هي الانجكتيفيتي. ما كيعنيش ان كاع العناصر اللي كاينه في مجموعه الانطلاق عندها صوره، فهمت؟ وواحد القضيه اللي هي سيرجيكتيفيتي وهي الشموليه، كتعني ان اي عنصر كيما بغا يكون في مجموعه الوصول عنده سابق، ماشي سابق واحد، سابق وصافي. ولكن كاين واحد القضيه تجيكم في بالكم، وهي واش ما نقدروش نديفينيو شي انصومبل اولا ولا وليت تنخربق والله. واش ما نقدروش نديفينيو شي بروبريتي اللي جديده تكون كتجمع ما بيناتهم بجوج، يعني يكون اي عنصر من مجموعه الوصول عنده سابق وهذاك السابق وحيد، يعني جمعهم بجوج، وهذه هي لا بيجيكسيون. دونك اون ابليكاسيون كتسمى بيجيكتيف، ها هي كتسمى بيجيكتيف. هاي شوفوا معايا هنا اف بيجيكتيف سي سولمون سي il est injectif et surjectif. Injectif ou surjectif en même temps. Injectif et surjectif. رجعوا هنايا بالنسبه للانجكتيفيتي. شوفوا معايا هنا التمثيل، هانت اي عنصر من مجموعه هذه الانجكتيف التباينيه، هاد العناصر اللي هما من مجموعه الانطلاق كل واحد عنده صوره وحيده. كذلك هنا فوالا les applications F représentées sont surjectives. فوالا دابا هنا شوفوا معايا هاد لابليكاسيون راها اون ابليكاسيون اللي هي سيرجيكتيف، يعني اي عنصر من مجموعه الوصول عنده سابق، ما كاينش شي واحد بلا سابق. ولكن هنا راه كاين واحد عنده السابق، ولكن هنا راه انجكتيف العكس. دونك العكس. مزيان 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 مزيان. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد الشيء. وكاينين دوطخ بروبريتي اللي خصهم يتشرحوا، مي نتمنى نكون بعدا فدتكم في هاد الفيديو. ولا خصكم يعني التمارين وداكشي كنتمنى تقولوا لي في الكومونتير. انا حاولت نعطيكم لي باز الاساسيات، وان شاء الله نقدر نكمل هذا الكور بشي جزء اخر، جزء ثاني ولا اكسترا. المهم هذاك الشيء على حساب الطلبات ديالكم. السلام عليكم.